المرء بأصغريه قلبه ولسانه. انت قلبك كبير كبير قوي للدرجة اللي يساع بيها كل الأمهات اللي بيبثوا روح الضغينة والكراهية بين الأطفال وأبائهم. على فكرة الرؤية مش مادية بس، لأ معنوية، اللي فيها الروح بتقابل الروح بالمشاعر والحب والأحاسيس. عايزة أقول لوالدتك لو سمعنا دلوقتي، سواء هي أو أي أم في الدنيا اتحطت في موقف زي كده أو هتحاول تحط ابنها في موقف زي ده، انت ابنك كان دايما يحلم بباباه، مرة خباز ومرة كناس ومرة ومرات كتير قوي، وفي الحلم كله شيء مباح. عارفة الموضوع ده ايه؟ يعني ابنك مفتقد لكل نواحي حياته، يعني حياته ملهاش طعم. انت مفكرة انك بتربيه احسن تربية ومش ناقصه حاجة، وكل الحاجات اللي بيحتاجها بتجيبيها له من لبس واكل، دي تربية جسد. لكن تربية الروح لازم يحتاج لأب. لكن لما يكون عايش ويتحرم من باباه وتبثي روح الكراهية بينه وبين باباه،